السلام عليكم اخوان. نكمل محاضرتنا سيتوسكيلتون وراح نحكي على intermediate filaments. قبل لا نطب بتفاصيل intermediate filaments حسب المحاضرة مالتكم، خلينا نحكي شوي عن intermediate filaments. intermediate filaments تشتغل يوصفونها انه the toughest and most durable. يعني شنو؟ يعني قوية نفس الوقت مطاطية، يعني تقاوم السترتش، القوة الماغطة. فإذا عدنا خلايا مسطرة واحدة بصف الثانية، خلينا نقول هاي الخلايا وين موجودة بالسكين، بالبشرة. دائما يقول لك الانترميديت فيلامنتس تقاوم. راح نحكي على الانترميديت فيلامنتس بالسكين يسمونها الكيراتين، اكيد سامعين بيه طبعا. كيراتين فيلامنتس they are anchored to the desmosome. desmosome هو عبارة عن، احنا قلنا الخلية تتصل بخلية ثانية بواسطة فشي اسمه الديزموسوم هذا، زين، والخلية قاعدة على basement membrane. الانترميديت فيلامنت توزع بهذه الطريقة، تتصل من ديزموسوم إلى ديزموسوم وبالقاعدة مال الخلية. طبعا تتصل بالماكروتوبيولز هم نفس الوقت، يعني فتقوي فتعمل، يعني تقاوم الشير فورس يسمونه. شنو الشير فورس؟ الشير فورس أي قوة موجهة على سطح الخلايا، abrasion force يسمونها، اللي هي بهذا الاتجاه. أي قوة مسلطة بهذا الاتجاه اللي هو ممكن أن تكشط الخلايا من سطح الجسم، راح يقاومها، تواجه مقاومة بواسطة هاي الكيراتين. يعني إذا سلطنا عليه الشير فورس، الخلايا شنو راح يصير بيها؟ راح تنمغط بهذه الطريقة، زين. اللي يمنع هسه هذا الديزموزوم هم موجود هنا، خليه بصفها. فهاي الكيراتين فيلامنت اللي هي الانترميديت فيلامنت راح تنمغط، بس راح تمنع انه الخلايا تنقشط من السطح مال هذا. دقيقة. وهذه الكيراتين فيلامنت تتصل بالديزموسوم بالبيزمنت ممبرين بالماكروتوبيول. شوفوا شكلها شلون صار ستريتش، بس بنفس الوقت هي قوية ما انقطعت مثل المايكروتوبيول راح ينقطع إذا واجه هيك شير فورس. اتصور إذا صار عندنا فد شي بالكيراتين بحيث تصنيعه صار ديفكتيف كيراتين، يعني مو بالخصائص المطلوبة، شنو راح يصير عندنا من مرض؟ شلون شكله راح يصير بالضبط؟ راح نحكي عليه نهاية المحاضرة. فأنت تتوقع أنه الكيراتين أو الانترميديت فيلمنت دائما وين موجودة بالخلايا اللي يصير عليها شير فورس قوي. يعني يا خلايا اللي موجودة على سطح الجسم، وليش هاي المساحة ما جات تمسح ما أدري. المهم، الخلايا الموجودة على سطح الجسم أي مكان يصير بشير فورس قوي راح تكون بيه intermediate filaments هواي. الانترميديت فيلمنتس أيضا موجودة في داخل النواة، زين، ويسمونها لامن.
نيوكلير لامينا يسمونها، موجودة نيوكلير لامينا، فنقول هذا نيوكلير انفلوب. نيوكلير لامينا موجودة تحت النيوكلير انفلوب، يعني تحت الغشاء النووي، وتصير بهذا الشكل، بشكل شبكة interlacing. زين، شلون الشبكة محيطة يعني إذا هاي نرسمها ب 3D تصير بهذا الشكل، محوطة النواة من كل الاتجاهات. زين، هذا شو يسمونها نيوكلير لامينا. طريقة تشبيه الانترميديت فيلامنتس داخل الخلايا مثل تشبيه الشيش بداخل الصبة مال السمنت. شايفين كلكم شايفين البيوت من يصبون سمنت، يعني هذا الطبقة مال السمنت شنو لازم بداخلها؟ لازم بداخلها شيش حديد، دائما اكو شيش حديد، وهذا الشيش حديد ممتد بهالطريقة هاي، نفس الوقت متقاطع. زين، فشغله مثل شغل ال الانترميديت فيلامنتس. اليوم المساحة مال البرنامج مخلصة، ما تقدر تمسح على العموم. طريقة تكوين الانترميديت فيلامنتس. الانترميديت فيلامنتس يتكون من أول شي من يسمونه منومر، ألفا منومر. ألفا منومر هذا مثل الرود أو يعني ألفا هيليكال منومر، اللي هو مثل فد شي بروتين قوي يعني. يسمونه the road domain، هذا الشكل road domain، أو يعني فد شي قضيب بيج قوي، يسمونه ألفا هيليكال ريجن. ألفا هيليكال ريجن مونومر يعني فد شي واحد مو اثنين. هذا راح يجي وياه شي ثاني اسمه يتف وياه ويسوي لنا هذا structure اللي هو شنو اسمه coil، يعني شي ملفوف على شي، دايمر من اسمه، يعني فد شغلتين او بروتينات اثنين. عندما نصف البروتين دائما نعلم النيتروجين اند كاربوكسيل اند.
فهذين اثنيناتهن الكربوكسيل والنيتروجين اند اثنيناتهن بنفس الاتجاه، الكويل دايمر. زين، انه بهذا الكويل دايمر راح يجي ويا كويل دايمر مثله. هذا واحد، وهذا الثاني. زين، بس شنو راح يجي وياه؟ راح يجي وياه يسمونه ستاجر. يعني شنو ستاجر؟ يعني اذا هاي مو هاي قلنا اكو نيتروجين اند وكربوكسيليك اند، راح يجي وياه بالمقلوب. يعني الكربوكسيليك اند منا العفو النيتروجين منا، كربوكسيليك اند منا، يعني بالمقلوب يجي. المفروض هاي هنا وهاي هنا، لا، هو راح يجي بالمقلوب، فيسمونه ستاجر. ويجي يترتب شي على شي. فهذا الستركشر شو يسمونه ستاجر تترا مير بأربعة. 1 2 3 4 ستاجر تترامير or two coiled coil. زين، انه بهذا راح هذا التترامير هذا كله نجيب 8 من عنده، ونسطر هنا واحد فوق الثاني. واحد اثنين ثلاثة، 1 2 3 4 5 6 7 8. زين، 8 تتراميرز، ونضبهن ضبة واحدة كاملة. بمن نضبهن فشي اسمه بلكتين مو بكتين، BL بلكتين. زين، ونسويها ضبة كاملة. وهذا البلكتين هم يربطن المايكروتوبيول. يعني هنا اذا اكو مايكروتوبيول مار بهالصفحة. زين، لا حول الله، اذا اكو مايكروتوبيول مار بهالصفحة، فيربطن شنو؟ يربطن المايكروتوبيول بالانترميديت فيلمنت. شنو هو؟ البلكتين يربطن اياه. زين، راح نشوف شنو المشكلة اذا صار في الديفكت بهذا البلكتين. شنو راح يصير المرض؟ يا مرض راح يصير. لذلك هذا انه يشجعنا ان ندرس هاي الشغلة على مود نفتهم ليش يصير هذا المرض، وليش يصير شكله بالضبط، شكل يعني المريض بهذا الشكل. راح نفتهم وظيفة البلكتين شنو. هسه عرفنا وظيفة البلكتين والانترميديت فيلمنت شلون تتكون. جيد. خلنا نروح على الصورة مال الكتاب. الصورة على الكتاب شوي أوضح. هاي طريقة التكوين. هذا الألفا هيليكال ريجن مانومر يلتف ويا واحد ثاني يصير كويل.
وجاي يشوفون نيتروجين اند كاربوكسيليك اند معناته نفس الشي، انه بيجي شنو، يجي واحد ثاني هذا نفسه، زين، يجي واحد ثاني بس بالمقلوب، نيتروجين اند منا، كاربوكسيليك اند منا، زين. هذا 8 من عنده يسوي لنا هذا 8 تتراميرز. ال 8 تتراميرز يربطن addition of 8 tetramers to growing filament، يسوي لنا هاي الفيلامنت الطويلة اللي هو شنو، اللي هو intermediate filaments. هاي صورتها بالإلكترون مايكروسكوبي الشكل الصغير. هاي صورتها الانترميديت filaments الموجودة في خلايا. إذا جاي تشوفون هسه كأنه هو منين يجي اتصال خلية بخلية، هذا هذا جاي تشوفون تجمع بنقطة واحدة، هذا شو يسمونه، تيزمين. اوكي، وجاي تشوفون ايضا داخل النواة هم موجود على شكل شنو، على شكل لاتس، شلون يعني الشبكة تصاير. هاي صورة الكترون مايكروسكوبي، وجاي تشوفون هذا شو يسمونه، بيزمن، ويربط لك في المكان نشوف tensile strength، شبكة يتصير، زين. شنو بعد نحكي إذا صار ديفكت بيه شو يصير. زين، إذا صار ديفكت فيه نرجع لهذا الرسم مالنا الأولاني اللي رسمناه هذا، زين. هاي يصير ديفكت بالكيراتين، الانترميديت فيلمنت اللي بالسكن، زين. شو يصير مرض اسمه epidermolysis bullosa simplex. شنو شغلته هذا؟ اي تاتش خفيف على الجسم او على الجلد راح يسبب ان الخلايا هاي راح تنفجر، لان ماكو اي سبورت الها بواسطة الكيراتين ديفكتيف، يعني عاطل ما يشتغل، تنفجر هاي الخلايا ويصير عندنا شنو، مساحة فارغة يسمونها بليستر. شايفينها من تلبس لك حذاء ضيق فترة طويلة يصير بليسترينج اوف ذا سكين. صورتها بالكتاب هذا، شوفوها، هذا النورمال، وهذا الديزيز. إذا جاي تشوفون هاي الخلايا اللي هنا، هذا اللي نشوفونها، هاي وحدة بصف وحدة، وهذا البيزمنت ممبرين، زين. هذا الكيراتين هنا بداخله يتصل وحدة بوحدة. إذا هذا ديفكتيف فأي شير فورس شو راح يسوي؟ شو بيسوي؟ شير فورس شلع الخلايا من مكانها، والخلايا ماتت، طقت هنا، انفجرت، زين. سوالنا هاي البلستر. شو اسمه هذا المرض؟
اسمه ابيديرمولايسيس باللوزا سمبلكس. ابيديرمولايسيس يعني لايسيس يعني تفكك، ابيديرمو يعني سطح الجلد، باللوزا يعني يسوي بليستر. سمبلكس ما ادري شنو معناها. هذا مرض الثاني طبعا جاي نحكي باثولوجي هسه هنا، هذا بس احسن انه تسمعون بيه هسه، انا ما تطبقون مباشرة. اذا صار هذا ديفكت بالسكين صار شنو؟ ابيدرمولايسيس. باللوزا سمبلكس. اذا صار بالمصل شنو راح يصير المرض؟ راح يصير المرض muscular dystrophy. اذا صار بالنيرف بالاعصاب راح يصير نيورو ديجنريشن، يعني الاعصاب راح تتحلل. زين اذا صار الديفكت وين؟ اذا صار الديفكت بالبلكتين، تتذكرون البلكتين وين مكانه؟ هذا البلكتين اللي هنا، هذا اللي يربط. فانت وين ما عندك intermediate filament راح يكون بيها defect، يعني بكل مكان بيه intermediate filament ما راح الانترميديت filament يربط عدل، فراح يصير defect وين؟ بكلهن. فراح يصير عندنا epidermolysis muscular dystrophy neurodegeneration، فشي هيج مرعب. زين يا ريت تجاوبون على هذا السؤال. توقف الفيديو وشوف السؤال وجاوب عليه، ودزولي الإجابة على السيئات. قلنا بعد وين موجود الانترميديت فيلمنت؟ قلنا موجود بالنيوكليوس، يسوي هاي اللاتس شلون الشبكة. إذا صار ديفكت بهذا اللاتس شو راح يصير المرض؟ راح يصير بريماتشور ايجينج. ليش؟ هذا وين مهم هذا الموجود شو اسمه؟ طبعا هذا شوف هاي صورة الانترميديت فيلمنت اللي موجودة شلون تربط، العفو البلكتين هذا الأصفر أو الأخضر، هذا شوفوا الأخضر، هذا مايكروتوبيول، هذا intermediate filament. شلون يربط الانترميديت فيلمنت بالمايكروتوبيول البلكتين ديسكاونت. هذا جزء من النيوكلير ممبرين، هذا شوف ماخذينه من النيوكليوس، من النيوكلير ممبرين. زين هذا هو شنو؟ هذا هو النيوكلير لامين، نيوكلير لامينا. شنو وظيفته؟ وظيفته هو انترميديت فيلمنت جوا النيوكلير انفلوب، جوا شوفوا يربط الكروموسومات. شوف نكبر القلم مالنا، يثبت الكروموسوم بالنيوكلير ممبرين. زين هذا اذا صار بيه ديفكت شنو راح يصير؟ اذا صار بيه ديفكت طبعا هذا بالخلال عملية الانقسام يتفكك ويرجع من جديد. هذا شكله شوفوا شلون اللاتس تصير مثل الشبكة. راح يصير عندنا هذا المرض، شوفوا شكله هذا كان رجال حجي premature aging، يعني عمره بالتين ايج يعني، وبس عنده امراض بالقلب، عنده امراض العجز المزمنة، عنده امراض سكر ضغط، شغلات مال التقدم بالعمر، شعره يطيح، شير يطلع كأنه رجال شايب. ليش هذا يصير؟ تفسير مالته ما يعرفون، بس اكو فشي suggestion عليه، يقولك انه احنا من نكبر، انه بداية عمرنا من احنا صغار تصنيع الخلايا عندنا بتوازن، يعني احنا في حالة توازن. هنا شنو؟
هاد death cell death يعني موت الخلايا أقل من regeneration من إحنا صغار. يعني من إحنا صغار عملية تكوين الخلايا أكثر من عملية الموت. من نوصل مرحلة البلوغ يكونون تقريبا متساويات death و regeneration of cells. من نكبر راح يكون العكس، الديث راح يصعد والريجنريشن راح يقل. من نوصل old age. زين هاي عصا. فالمشكلة هذا باللامن راح يسوي ديفكت لامن ديفكت، راح يصير ديفكت بالسيل ديفيجن. انت شلون تبدل الخلايا؟ راح تبدلها بخلايا ثانية بواسطة سيل ديفيجن، انقسام بالخلايا. اذا صار سيل ديفيجن ديفكت شنو راح يصير عندنا؟ راح يصير عندنا no regeneration of dead cells. no degeneration of dead cells يعني شنو؟ no tissue repair. no tissue repair يعني شنو؟ ماكو تصليح بالانسجة. راح يصير عندنا aging، يعني يطلع شكلنا شلون شكل الشايب. واعتقد هذا كمل الموضوع الانترميديت فيلامنت. نشوفكم ان شاء الله المحاضرة الجاية.